يا ميت اهلين وسهلين، حلت علينا البركة. اهلين بمرت عمي، اهلين بعمي. يا ميت اهلا وسهلا. خطوة عزيزه، شو هالمفاجأة الحلوة؟ والله حلوة، بتجنن. كأنك زعلانة مرت عمي. انت شو شايف؟ أنا شايف إني ما خليت الخانم تروح لعنكم، قام جابتكم لعنا. طبعا يا ميت أهلا وسهلا. بس يا حضرة صهرنا العزيز، أنت اللي عملته معها ما حدا بيعمله أبدا. أيوة، شكل للبيع يعني. يعني أنتم مو جايين هيك زيارة عادية لعنا، جايين لحتى تعاتبوني. العتاب كلمة قليلة كتير. شو لكن جايين تضربوني؟ شو راس مطخي؟ حكيتي لهم على اللي صار بيناتنا؟ لأنك ما تركت لي مجال. شو أستاذ؟ ليه ما قلت لنا أنك متجوز قبل منها 4؟ كمان هي الشغلة حكيتي لهم إياها؟ يي؟ هاي مو شغلة، هي عيبة. شوفي مرت عمي، أنا مو من عادتي طول بالي على حدا، بس رح طول بالي عليكم وأقول لك كلمتين. أنا ما بحب حدا يتدخل بيني وبين مرتي. لا بدنا نتدخل ونتدخل ونتدخل. هاي بنتنا العزيزة يا أستاذ، وأنا أمها وهذا أبوها. أنا شايف إنه أنت أمها وأبوها. لا يا ابني عيب. إيه لأنك لك ساعة تاركها عم تحكي لحالها. إيه بس مرت عمك عم تحكي الحق. الحق قلت لي، الحق يا عمي إنه تاخذوا بنتكم وتخلوها بحضنكم لتكبر وتعرف شو يعني حياة زوجية. أنا بعرف شو يعني حياة زوجية، بس أنت اللي ما بتعرفها. لك أنا لو بعرف عقلك صغير هيك ما كنت تورطت فيكي، كنت دورت على الزوجة الخامسة بغير كوكب. المهم هلا أنا جوعان بدي أتزهرى، روحي حطي لنا غدا. ما طبخت. ما طبختي؟ إيه لأنه حضرتك ما جبت لي طبخ، وأنت مانعني أطلع برات البيت. وليش حضرتك ما قلتي لي شو جب لك؟ لأنه ما تركت لي مجال. شايفة مرت عمي، شايفة؟ لك أهم شغلتين للمرأة ببيتها شو هن؟ الطبخ والتخت. وبنتك راس بيت، أخذت 0 بالتنتين. العمى شو بقي؟ استحي على حالك. والشغلة الأهم إنه بنتك ما خلت خلافاتنا جوات بيتنا، طلعتهم لبرا، واللي ما بتحفظ سر جوزها أنا ما بتلزمني. يعني إذا بتهينها وبتضربها وبتحبسها بيكون هذا سرك؟ لا، هذا أنا. يعني شو؟ يعني شو؟ ما يعني شيء. يعني بنتك طالق. العمى بقلبك العمى. كرمال شيبتك، عفوا الصبغة تبعك، ما رح رد عليك. هي بنتك وهي غراضها، خدوهم ورقة طلاقها بتصلها على البيت. مؤيد عم تشكيني لأبوك وأمك؟ إيه أنا من أمي وأبي ما بخاف، بدك يعني خاف منهم؟ هلا أنت يا ابني طالع خلقك. أنا مو ابنك، كنت عمي أبو مرتي وأنا هلا بطلت، نقطة انتهى، بح. قالت لك المحروسة إنه سرقتني من مرتي الأخرانية؟ أنا؟ لكن أنا بدي أسرق حالي من حالي، ما أنا طلقتها من شاني، وهلا جايبتي لي أمك وأبوكي من شان طلق، بس وحياتك ما رح فشل. متقدمك بتاخديه على دوز بارة، بس متأخرك ما بتشوفي منه فرنك. أنا هلا طالع من البيت، بس لما بدي أرجع بدي نام فيه لحالي. نعم، وين لقيتي هذا؟ ببلوعة؟ إيه والله الحق عليك يا خانم، أنت اللي طلعتي عليه بالعالي. لأنه حضرتك كنت قاعد مثل قلتك. يلا يلا روحي ضبي كل أغراضك ولا تخلي له ولا شيء.